قلب الكنيسة ديال كازا. جبتكم معايا لمهرجان دار البيضاء الفيلم العربي في الدورة ديالو الخامسه. اجيو معايا، كاين بزاف ما يتشاف. ممثلين، مخرجين وفنانه من المغرب ومن جميع ومختلف البلدان العربيه. أول مرة ليا في كازابلانكا، وسعيدة إنه يبقى من خلال مهرجان دار البيضاء للفيلم العربي، وأكون هنا بساهم كعضو لجنة تحكيم في الأفلام الروائية. أنا سعيد جدا بإني موجود في مهرجان الدار البيضاء، دي أول زيارة ليا للمهرجان. جيت الدار البيضاء كتير قبل كده، لكن أنا علاقتي بالمهرجان هي أول مرة، وسعيد جدا إني موجود فيها وبشكرهم على التكريم، وإن شاء الله هيبقى عندي master class كمان. من أحسن المهرجانات اللي عندنا في المغرب. نحن نلتقي هنا لنتآلف أيضا، لنعبر عن أحاسيسنا لبعضنا. مجال السينما ومجال الفن هو لتقريب الشعوب. دورة غتعرف تكريم الفنان المغربي محمد الخلفي والفنانة المغربية جليلة المسي، بالإضافة لهرم الفن المصري حسين فهمي والمخرج والممثل السوري أيمن زيدان. كلمتي قليلة في حقهم، فكنتمنى وكندعوكم انكم تحضروا معنا تشوفوا ما حضرناه لتكريم محمد الخلفي وجليلة المسي، هو اعتراف بالمجهودات التي يقومان بها كل في مجاله. التكريم صراحة مع اسماء بحال السي محمد الخلفي شرف ليا، وشرف ليا في اي تظاهرة فنية كتحتفي بالسينما المغربية، لان فعلا السينما المغربية كتستحق اننا نحتفي بها. شيء جميل اننا كان التكريم ديال جوج ديال générations، يعني جوج ديال الاجيال. لاله جليلة فالحمد لله باقي العمر قدامها، باقا الصحة قدامها، الله يطول العمر ديالها ويعطيها البركة فاش ما بغات. mais هذا السيد سيدي محمد اللي كنظن انه هو اليوم كان يحتاج، من قبل كان يحتاج هذا التكريم هذا. انا كنقول لها مبروك عليها، وكيف ما قالت إيسا bien sûr جليلة غزاله تبارك الله قلبا وقالبا. سي محمد الخلفي مسيره طويلة ما شاء الله عليه، احنا فخورين به والله يطول في عمره والله يعطيه صحيحته. ايضا الفنانة الجميلة الفنانة الكبيرة جليلة المسي اللي عطات الكثير للسينما المغربية والتلفزه المغربية وكذلك المسرح، وهي في الاوج العطاء ديالها. كنقول لها مبروك على هذا التكريم اليوم، وان شاء الله من نجاح لنجاح. هذه احسن حاجة عجبني في هذا ال festival هو التكريم ديال الاستاذ محمد الخلفي. اما بالنسبة لجليله المسي، بالنسبة لي انا بالنسبة لي احسن ممثلة مغربية. لاله فاطمة النوالي صديقه عزيزه وغاليه جدا، بغيت نحييها بغيت اقول لها مبروك واستمري، لانه اي تظاهرة ثقافية سينمائية هي عمل بطولي في رأيي، وهي عمل ثوري، وهي عمل نضالي. الله يوفقك، مسيرة موفقة، مسيرتها هي كمذيعة ما شاء الله عليها. L'événement سالا، وانا ما عليا غير نقول لكم تهلاو، تلاقاو في événement واحد اخر. المهم bye bye. Hey، دير معاك subscribe باش يوصلك ديما الجديد.